فاش كتشرب الماء الحياة وكتفكر ال ex. اخوان كيبانوا لي هاد العراسات ماشي ما بغاش تفهم ليا واش هادو عراسات واش قصيريه، ما فهمتش. فيها الدراري والنشاط، فيها الدراري. شوف شوف، لا لا كاينين. هذا راه في العيالات هذا. لا لا هذا في العيالات، هذا عرس هذا. بغينا شي عرس صراحة حنايا. ايوا. خونا مع صاحبي، الله يهديك الله يهديك. هو يطلع عندك سارية مسكينة صاحبي. ناري ناري، الله يعفو عليكم. لا العرس اللي قلت لكم، ها هما هذه اللي قلت لكم انا. اسمع اسمع اسمع، قال لك يسكن الجن وما يسكنش بلادي. هذا واش عرس؟ ما فهمتش انايا. والغبرة الغبرة الغبرة والشراب. تشوف لي الغبرة صاحبي، الضبابة طالعة. اوركسترا الحنفي والشباب الريصاني. إيه. ابرب بيت الغبرة نايضه الاخوان، الغبرة ناري. ولكن صراحة تنشط، انا والله لا تنشط ديك الطاقة السلبية ديالك تحيدها. دابا كلشي تيطلق الطاقة السلبية كتخرج. دابا الغبابر اللي يبان لك راه الطاقة السلبية، الناس فرحانين. غير هو الماء الحياة وداك الشيء فهمتي موجود تما فهمتي. واش نقول لكم صراحة زوينة دوز مع الدراري، تيكونوا الدراري هكا وتشطح وتردح وتطلق ديك الطاقة السلبية ديالك. ولكن حاليا دابا شرف انا ما نقدرش نجي حشومه. اخر ما كاين في العراسات الدجاج غلا. الدجاج ولا داير والو، مابقاش يحطوا الدجاج، مابقاوش يحطوا الدجاج، مابقاش تحلم بالدجاجه. ناري ما يمكنش، ناري ما يمكنش. قضية قاصحة الاخوان، راه الدجاج غلا صاحبي، ما شحال واصل دابا صراحة. البيضة دابا ولا دايرة 30 ريال وغادا ل 40 ريال. البيضة، ها البيضة، ما نهضروش على الدجاج حنا، ها البيضة. اخوان بلاتي قبل ما يبدا الفيديو هذا راه شو، راه شنو سحبني انايا شادين الفيديو تلقيت الصوت تاع خونا vraiment طلق لهم هاد المزيكا هاد ديال واي واي. الشيرات. لا لا vrai vrai والله لا vrai سحبني في الاول طالقه، ولكن كاين واحد الفيديو اخرى نوري لكم راه vraiment طالقه ديك المزيكا. خونا اللي قلت لكم سمع سمع. concept خدام عنده فهمتي، concept خدام هذا. اسمع ولا في الاول سحبنا انا شادين الصوت، شادين مسكين الدري زعما هذاك ودايرين ليه الصوت زعما هذيك المزيكا، ساعة هو vraiment كيطلقها وبنادم تايلو عليه فهمتي تيدبر. صاحبي مشيتي تخطب ولقيتي عندهم هذا الصالون هذا، اجمع قوالبك وسير في حالاتك حيتاش ما تقدرش عليهم. ال niveau طالع مجهدين مجهدين. الصالون هذا كيكون high quality غير عند الناس فهمتي. donc سير. لا لا راه vraiment والله الاخوان والله الا vraiment راه qualité هربانه اصاحبي. شو الصالون كي داير، هادشي كيمتوله ما شاء الله. لقيت هاد الصالون بحال هذا علق، خصك تكون زايد نقصه بالرجوع. وتمشي عند النجار تلقى الخشب في الارض، تمشي عند الحلاق تلقى الشعر في الارض، تمشي عند الخياط تلقى الخيط في الارض، الا البرنكه وتمن السيرو راه طينو. واعر واعر والله ما كذب والله. الا بحال لقيتي عندنا هنا تلقى الزغب مشتات نجار وقال لك هو السيرو كتلقى راه طيرو. والله الا لقيتي الريال اصاحبي. ناري قال لك اخر بوسه لمو قبل ما ياكلها. السلام عليكم. ان الجنة تحت اقدام الامهات، ان الجنة تحت اقدام الامهات، إن الجنة تحت أقدام الأمهات. والله هذيك اللي كتب اخر بوسه لامو قبل ما ياكلها، والله يا خويا تيجي غياكلك، غيجي غياكلك مولات poste، غيجي غياكلك. انا نصيفطو ليك اخي، شنو هما غيتنمروا عليه باش يحشوا بالك، والله يجي ياكلك حشوم. ولكن راه شوف، الجنة تحت اقدام الامهات، هذه ما يحيدهاش الطبيب. ما كاينش اللي كيقتلني انا قد هذاك اللي عنده iPhone 15 Pro Max وداير نجمه 6. وكاينين، اخباركم، راه كاينين الناس اصاحبي عنده iPhone 15 كتلقاه شاقي عليه مسكين، فهمتي، دبار، فهمتي، باش يشري داك التليفون، ولكن راه ما عندوش، ما خدام ما ردام. راه كاين اصاحبي، كاين بزاف، وشفتهم انايا، انا شايفهم حدايا، تيضرب حدايا عنده 15 Pro Max، ولكن راه ريال ما يدور. راه حنا ودوزنا، حنا كان عندنا تليفون يامات، كان عندنا Samsung Note 3 في يامات، وكنا دايرين نجمه الساق عادي عادي، انا جاتني عاديه. ها هو ما يكونش دايرو على العياقه، داكشي دايرو على العياقه عاوتاني هضره اخرى هذيك. صايقه فيراري ناري، فاش فكراتني، والله ما نكذب عليكم، فكراتني في ايام الصغر. كان عندنا هنا واحد الفوريان وكنا كنطلعوا الطوموبيلات وكنبقى نديرو بحال هكا. واش راه ايام الصغر، هي راه كبيرة دابا. والله الا كنا كنشدو الطوموبيل كنبقاو تبقى تدوز صراحة. وقيلا ديال الرسالة بغات توصل لينا زعما في ايامات الصغر. لا واش دايرة بالعادة ولا هي؟ ما فهمتش الاخوان، انا ما نفهمش المؤثرات الصوتية. واحد قال لك المؤثرات الصوتية. البراد اللي خاص واحد خويا الصغير، والله لا البراد هو اللي خاصني انا النيت، ما تيساليش تيساليش. انا خيتي انا من داك النوع اللي كيكب اتاي كيجغم، ما عنديش انا داكشي ديال شوية. دابا بحال طرف خبز، طريف خبز ولا رغيفه ولا ملويه، راه خاصني فيها واحد 3 كيسان ديال اتاي. راه كنحشم شي عند الضياف، من هنا الضياف ملي نجي عندكم انايا راه كنحشم، ولكن بقات تكبوا لي اتاي، تشوفوا الكاس خباب بلا بقى نقول لكم. كتبقى شي ديك النويطه الخايبة صاحبي، ملي كيخوالك اتاي كتبقى دير البراد زعما ديك الكاس خوالك تبقى دير فيه زعما تبقى تدور. شي كاس ديك اتاي، لا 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 هاني هاني، زيدك اتاي، لا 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 هاني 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 هاني. هلا وغور. قالك اقدم جمجمه في متحف امريكا جمجمه سلاويه، الله الله، Salé Maroc، oui oui oui، 250 الف سنة جمجمه سلاويه الاخوان. والهري هذا والهري والهري. وبطانه الله السلاوي جاي لنا السلاوي. تحياتنا خونا ارما، هذا الدري في ميريكان ولد الحومه، داكشي علاش قال ليه ولد الهريه. ما يمكنش، ما يمكنش. كيفاش تجي لهنا تلقى شي جمجمه بحال هكا تسلم جمجمه الجماجم كاملين، راه ما يمكنش ديالنا، راه ما يمكنش الاخوان. شوفوا السلا باش تعرف 250 الف سنة صاحبي، 250 الف سنة ديك الجمجمة وشنو سلاويه. انا حشمت في بلاصتها. يلي على طه ناوي. اخويا ما نهضروش في هادشي هذا، حصلت على الكلاب. واو ويلي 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 ويلي، هادي فين هادي؟ هادي تلاح ما فيها والو، تلاح مع راسك اخويا. المهم المهم ما تيخلع، المهم ما خلاهاش في خاطره. كيفاش؟ شوفوني. ولا عاد لاحظتها، ولكن راه كتبان اديداس الاخوان من البعيد، راه بصراحة خونا داير سكوت، شوف راه داير سكوت شبيض هنايا. المهم قالك المهم ما خلاش في خاطرو نيشان، الحاجة اللي بغيت نديرها نديرها، راه هذه هي اللي خصها تكون اخوان. بغيتي دير الحاجة اللي مشاها انك ديرها ديرها، ما تسوقش لبنادم، هذا خذها من عندي. هي تكون محترمه وصافي، بحال دابا هذه عادية، هو بغا يديرها عادي، شي حاجة تكون محترمه ديرها، ما تسوقش لعباد الله. لايكات، partage، تلقاو فيديوهات ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله.